سماعة سيفقا كيو صار عليها هايب في الفترة الأخيرة. سماعة تحت $100 تقدم لك تصميم فريد من نوعه، جودة تصنيع عالية جدا، وكيبل شخصيا ما قد شفته مع أي سماعة تحت $200. وإذا تبغى تعرف الأداء الصوتي تقني للسماعة تابع معنا هالمراجعة وتعرف رأيي فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أخواني وأخواتي المشاهدين في قناة عالم السماعات. قبل لا أبتدي المراجعة أحب أوجه رسالة شكر وتقدير لشركة سيفقا على إرسالها عينة للمراجعة، ولا أنسى دعمهم المستمر لهالقناة، فكل الشكر والتقدير لهم. سيفقا thank you so much. بسم الله نبتدي معكم استعراض العلبة ومحتوياتها. هذا شكل العلبة ومن الخلف، وهذه طريقة تقديم الشركة للسماعة، وهذه محتويات العلبة بالكامل. عندنا أولا علبة تخزين للسماعة والكيبل، وعندنا عدد لا بأس فيه أبدا من الإيرتبس نوعين مختلفة طبعا، وعندنا واحد من أجمل الكيابل اللي سبق مرت علي مثل ما تشوفون، البلج 3.5 والكونكترات 2 بن. الكيبل جاي 2 كور لكن بجودة أضمن لك يمكن ما تحصلها تحت $200. ما عمري شفت كيبل بهالجودة مع أي سماعة في النطاق السعري هذا. طيب سعر السماعة وقت تسجيل المراجعة $77. ننتقل للمواصفات. سماعة تجي بسنجل دايناميك درايفر، استجابتها للترددات من 20 هرتز إلى 20 كيلو هرتز أو 20,000 هرتز، مقاومتها 32 أوم، حساسيتها 108 دي بي، البلج 3.5 كونكتر 2 بن. مصادر التشغيل اللي استخدمتها معها جهاز الاكس ديو اكس دي 05 برو كجهاز داك، مركب عليه شريحة روم بي دي 3431، هذا استخدمته كداك فقط. موصله بالانسد على امب من شركة بيرسون اوديو موديل سلوست 3X Performance، مركب عليه نوعين مختلفة من الأوب امب. الأول على الفوليوم كنترولر اللي هو سباركوس لابس SS 2590 برو، والثاني على الهيدفون لاين اوت اللي هو ستيكاتو OSH DHB. كيبل اليو اس بي والاكس ال ار كلها استخدمت كيابل من شركة ايرومبنت فئة سكوير او سي سي سيريس، والكيبل استخدمت الرسمي كيبل السماعة أقصد. وجميع روابط الكيابل بتحصلونها في صندوق الوصف. ننتقل لتقييم الأداء التقني أو الخصائص التقنية، والتقييم كالعادة مبني على السعر مقارنة بالأداء والتوجه الصوتي، والأخيرة هذه خلوا تحتها خط. واللي يتابعني لأول مرة أو ما عنده معرفة بالمصطلحات الصوتية اللي راح تتكرر معنا كثير في المراجعة، في مقطع موجود في القناة شرحت فيه أهم المصطلحات بصورة مبسطة تسهل على أي شخص أنه يفهم الشيء اللي قاعد أقصده من كلامي. تحصلون رابطه في صندوق الوصف. والتقييم كله مبني على استخدام المصادر اللي ذكرتها، مع استخدام تبس الفلفت، وللعلم تراها تشابه أداء التبس البيضة اللي جاية مع السماعة، اللهم الفلفت أفضل شوي في امتداد التربل، أما باقي مناطق الصوت متطابق تقريبا بنسبة 100%. بسم الله نبتدي معكم التقييم. أولا عندنا الساوند ستيج اللي هو حجم المسرح الصوتي. من ناحية الحجم أو الاتساع يميل للكبر، العمق ممتاز، الارتفاع رائع، وهذا شيء نادر أنك تحصله في أي سماعة هالأيام. أقصد ارتفاع الستيج في سماعات الIM لأنها بالعادة تكون محدودة في النقطة هذه. تقييمي له 10/10. اللايرنج اللي هو ترتيب طبقات الصوت من البعيد القريب أو العكس ممتاز على كل المصادر اللي اختبرت عليها. المسافة بين طبقات الأصوات واضحة، وأدائها بشكل عام ممتاز، بس ما هو باستثنائي. 10/10. الإيميجينج اللي هو تحديد اتجاهات صدور الأصوات ممتاز، وما عندي أي ملاحظة عليه. 10/10. السيبريشن اللي هو الفصل بين الأصوات وعدم تداخلها على بعضها جميل جدا على سماعة بالتوجه الصوتي هذا. والسعر ما أشوف فيه أي نقص نهائيا. 10/10. الريزولوشن اللي هو خامة الصوت اللي تنتجه السماعة، وكل ما كان أقرب للطبيعي كل ما ارتفع تقييمي له.
أشوف السماعة قاعدة تنتج الأصوات بشكل طبيعي، ما فيه أي تغيُّر في طبيعتها ولا فيه أي ملاحظة ثانية عليه. 10/10. الclarity معناها نظافة الصوت ونقائه. إذا أخذت في الاعتبار التوقيع الصوتي للسماعة، بالنسبة لي أشوفه ممتاز جدًا مع التبس اللي ذكرتها اللي هي الvelvet. على غيرها من التبس كان يقل مستواه شيء بسيط. 10/10. وضوح التفاصيل هذه بتكون أول مراجعة أحذف فيها هالفقرة، لأني ما عاد أشوف لها أي داعي إنه يكون لها تقييم. كررت هالكلام في كذا مراجعة سابقة، إن جميع السماعات في السنتين الأخيرة كانت كلها ممتازة في هالنقطة. وضوح التفاصيل الصغيرة، هذا الجزء الثاني من وضوح التفاصيل وإبرازها، وأقصد فيه النوتات الخافتة أو الصغيرة وأطراف التفاصيل. ممتاز جدًا على توجهها الصوتي، لكن بتقارنها بالتوجهات الصوتية الثانية، يمكن هذه تكون أقل منهم، لكن أنا تقييمي يكون في الاعتبار توجه السماعة عشان لا أظلمها يعني. فكان ممتاز مثل ما قلت. 10/10. توزيع الصوت داخل الsound stage اللي هو إحساس ال3D، وهو توزيع الأصوات في المسرح الصوتي، ويعتمد بشكل رئيسي على جودة التوزيع في الملف نفسه، وأيضًا على الخصائص اللي ذكرناها وشرحناها قبل شوي. ما أشوف فيه شيء مميز، يعني ممتاز على سعرها وعلى توجهها وعلى إنها single dynamic driver. يعني السماعة ما قصّرت، أعطتك أداء ممتاز بس ما هو باستثنائي. 10/10. ننتقل لتقييم الصوت. أولًا التوقيع الصوتي للسماعة هو warm أو دافئ، ونادر جدًا إنك تحصل سماعة بهالتوقيع الصوتي في هالميزانية. ولو قلت باحط نسب على أدائها، باقول السماعة تعطي 65% الأداء الموسيقي و35% الأداء التقني. وهذا يوضح لك توجه السماعة الصوتي. وباقولها من الحين، اللي يدور سماعة صوتها ساطع أو محايد أو تعطي تفاصيل استثنائية، السماعة هذه ما هي بلك. وارجع أذكركم التقييم بالكامل مبني على استخدام المصادر اللي ذكرتها قبل شوي مع تبس الفلفت. أولا عندنا البيس، السب بيس كميتها مثالية مثل ما تشوفون، جاية تقريبا مطابقة بنسبة 100% للتارجت حقي. تهوية ممتازة، طبقات ممتازة، ما يغطي على الترددات اللي أعلى منه، بس إنه على بعض المصادر كان فيه نوع من التسريب خلنا نقول. امتداده للترددات المنخفضة ممتاز جدًا. الmid bass كميتها مثالية، وأيضًا لو تشوفونها ماشية على التارجت حقي بالضبط. وضوح التفاصيل ممتاز، سرعته طبيعية، ما يغطي على الترددات الأعلى أو الأقل منه. الكنترول ممتاز، الفصل بينه وبين السب بيس ممتاز أيضًا. السماعة تركز بشكل رئيسي على البيس، هذا فيما يخص ترتيب طبقات الصوت. أما في منطقة البيس نفسها التركيز يكون على الميد بيس أعلى بشيء بسيط من السب. السماعة تعطيك بيس ثمبي تخين له وزنه. بصراحة ما أدري هل فيه مستخدمين كثير يحبون الشيء هذا أو لا. أنا بالنسبة لي أتقبله وما عندي أي مشكلة معه. كمية وجودة البيس اللي فيها مرضية جدًا جدًا لمحبي البيس، وبتكون أعتقد مرضية للبيس هيد، يعني نوعًا ما، مو هو إنها مرضية بشكل كامل. الأتاك في الميد بيس أشوفه معتدل ومثالي على الأقل بالنسبة لي. السماعة ما تعاني من البيس رول أوف نهائيًا. في عملية سوايب إن قدرت أسمع إلى تردد 16 هرتز. الرقم هذا أكثر من ممتاز. توقعت إنه بيكون أقل من كذا، يعني بيوصل مثلًا لتردد 12 أو 11 أو 10، مع إن الشيء هذا ما يفيد المستخدم العادي، فقط يفيدني في وقت الاختبارات، لأنه ما فيه ولا أغنية خلنا نقول تمتد النغمات فيها إلى تحت تردد 20 هرتز. فالكلام هذا كله فقط عشان الاختبارات لا أكثر ولا أقل. تقييمي للبيس بشكل عام 11/10. ننتقل للميدز. دافئ بشكل عام. lower mids يتسرب عليه دفء من البيس يعطيه وزن ثقيل ولمسة كثافة موسيقية. وأكثر الأصوات اللي تتأثر بالشيء هذا هي الفوكلز الرجالي الثخين والبيس جيتار وبعض نغمات البيانو بشكل عام اللي تكون تحت التردد 800 هرتز. السيبريشن واللايرنج كلها ممتازة. تسريب البيس عليه مثل ما قلنا فقط يضيف له دفء. التفاصيل بشكل عام في منطقة الميدز ممتازة وما فيها أي نقص. الأبر ميدز فيه التقدم مثل ما تشوفون في القراءة. الأصوات فيه بارزة، بس إنه يبقى خالي من الاستجابة العدائية والتقدم المزعج. يعني المستخدم اللي يحب التقدم في هالمنطقة في الصوت، السماعة ما راح تعجبك لأنها جاية ريلاكس نوعًا ما. تقييمي للميدز بشكل عام 10/10. ننتقل للتريبل.
الأصوات فيه طبيعية، تهويته مثالية على التوجه الصوتي للسماعة، التفاصيل الصغيرة استثنائية أيضًا على التوجه الصوتي هذا، خالي من السبلنس، مستوى اللمعان فيه معتدل جدًا، جدًا، يعني الشخص اللي يحب التربل زايد اللمعان فيه السماعة ما تصلح لك. نفس الشيء مع المستخدمين تربل هيد، السماعة ما هي بالكم، لأن التربل فيها دافئ، الأذن حساسة جدًا للتربل، وأيضًا للمستخدمين اللي يحبون يسمعون على صوت عالي جدًا، السماعة هذه الكم. في عملية سوايب إن قدرت أسمع إلى تردد 18,200 تقريبًا، الرقم هذا استثنائي على أي سماعة بالتوجه الصوتي هذا. تقييمي له بشكل عام 11/10. احتياج السماعة للطاقة، قلنا مقاومتها 32 أوم، حساسيتها 108 dB، مثلها مثل باقي سماعات الIM، ما تحتاج طاقة عالية جدًا لتشغيلها، تشتغل معك على أي مصدر كان، بس أنصح إن المصدر يكون صوته محايد أو فيه لمسة سطوع، إلا لو أنت مستخدم تحب الصوت الدارك، استخدم مصدر يكون صوته فيه لمسة دفء. ملاحظاتي: السماعة جاية بحجم يميل للكبر، وزنها ثقيل شوي، يعني ممكن ما تناسب بعض المستخدمين. مصنوعة من معدن بالكامل عدا الفيس بليت من الخشب. الكيبل اللي جاي معها ما توقعت أشوفه على أي سماعة سعرها أقل من 200 إلى $300. ليت باقي الشركات تتعلم منهم في هالشغلة بالذات. مستوى الداينامكس في هالسماعة شيء محترم، ولا تتوقعه من سماعة تكون بسنجل دايناميك درايفر. بالنسبة لتأثرها بالمصادر واضح، خاصة في منطقة البيس. بعض المصادر وبالتحديد اللي تكون دافئة أو فيها لمسة دفء يعطيك صوت ثقيل وثخين بشكل مبالغ فيه. أما المصادر المحايدة مثل اللي استخدمتها أنا تعطيك إياه بأفضل شكل أو أفضل أداء ممكن له. السماعة تتأثر بالتبس، وشوف القراءة اللي طالعة لكم، هذه مقارنة بين واحدة من التبس الرسمية اللي جاية معها وتبس الفيلفت. السماعة متسامحة مع جودة التسجيل، وهذا شيء متوقع من سماعة تهتم بالأداء الموسيقي البحت. شخصيا ما يعجبني الشيء هذا، أحب اللي تكشف لي أي مشكلة في التسجيل، لكني ممكن أتغاضى عنه بسبب توجهها الصوتي. أنواع الموسيقى اللي تناسب الاستخدام، كل الأنواع، هذا بالنسبة لي، أخص منها موسيقى الروك، وهي تقريبا أكثر نوع أسمعه. على هالسماعة فيه متعة نادرة جدا إنك تحصلها في غيرها. بالنسبة للبيرن إن أنا أعطيتها 60 ساعة، وما أشوفها تحتاج أكثر من كذا. تجربتي لها مع الألعاب، وقبل التقييم أذكركم أنا ماني بلاعب، لكن بنيت تقييمي على الاحتياجات اللي وضحها لي بعض الشباب اللاعبين المحترفين. أولا عندنا الساوند ستيج كبير وعميق بشكل ممتاز، الإيميجينج دقيق جدا سواء من ناحية تحديد الاتجاهات أو البعد والقرب. التفاصيل الصغيرة أيضا استثنائية بشكل غير متوقع على سماعة بهالتوجه الصوتي، بس إنك بتحتاج ترفع الصوت شوي علشان على قولتهم إنه تنسى إنه بيمر صوت ما سمعته. بالنسبة للأصوات الخطوات مسموعة وواضحة جدا، هذا في وقت الهدوء. أما وقت الإزعاج مثل أصوات الانفجارات والإطلاق يعني ممكن يخف مستواها شوي. الخلاصة: كان أدائها مع الألعاب غير متوقع عندي نهائيا، بل إني فكرت إني ما أقيمها في مجال الألعاب بسبب التوجه الصوتي، لكن قلت ما هو بضار، خلنا نجرب ونشوف. وبالفعل كانت صادمة بالنسبة لي، أداء ممتاز جدا جدا جدا. وقبل لا أختم، هل أنصح بشراء السماعة؟ بحدد فئات من المستخدمين، إذا أنت واحد منهم لا تفكر فيها. محبي الصوت المحايد أو المشرق أو التربل هيد أو محبي تقدم الميدز، ابتعد عنها السماعة، ما هي بلك نهائيا. أما باقي المستخدمين خاصة اللي يحبون يسمعون على صوت عالي جدا، أعتقد أن السماعة تستحق التجربة ولها متعة خاصة. وبهنا نكون وصلنا لنهاية هذه المراجعة. تقبلوا خالص التحية، أخوكم نايف.